السلام عليكم جميعا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا تمام. نص بزي طالع، تعا الحسوا يا man. So الفكرة وما فيها song name. هيدي ال song ما بتعرف شو اسم هيدي ال song؟ قد ايه عمرك انت يا الشمري؟ فعلا تغير الزمن. okay، باختصار مفيد، رح نصير مرين على اكثر من 24 ساعة. انا عملت اثنين videos فيكم تشوفون على صفحة حمورابي fan page. اول وحدة عم بعمل call out للشرموطة اهتم عبد الجليل، وتاني فيديو يليها بساعة او ساعتين، I don't know، كنت عم بقول له انه don't get fly with it، لانه الامر رح ياخذ فقط 24 ساعة. نحن مش اولاد صغار، انا مش مراهق، مش طفل صغير. انا اصلا لو بيطلع بايدي ما بروح بشوه وجهك، بس انه you know الناس رح تقولوا حمورابي عنيف وحمورابي مش لطيف، فانه we gonna keep it rap، لانه انا اصلا بال rap I out rap all y'all. عرفت علي كيف؟ يعني ما هو من بيضاتي اجى الامر، so I'm keep it rap، رح خليها راب، عرفت؟ واكيد حتى ما زعل الاشوريين كلهم على بعض، نحن ما رح ندق فيه، رح نلعبها راب خام. يليها فيديو بساعة بعطيه 24 ساعة. نحن حاليا عم نقترب من ال 24 ساعة يا شباب، وأدهم عبد الجليل بعده ما رد. يعني عن جد يا ريت في متابعين من الغوريلات موجودين معنا بالبث. بعرف انه انتم يمكن بتفضلوا موسيقتهم اكثر، بتحبون اكثر، بتحبوا لحيته لأدهم هيك اجمل، ما بعرف، بس ما فيكم تنكروا حاليا انتم حاليا محطوطين بزنقة، عرفت علي كيف؟ مزنوقين امام الحائط، انه زعيمكم الشرموطه تبعيتكم ما يسمى بعبد الجليل هو حاليا بعده ما رد. انا عملت له calling out وشفت غوريلات بيعملوا status ات وهيدا man. عم اقول لكم ليكم ال comment ات على الانترنت ما بتنفعك، بتعمل منك شرموط وكسكوس. الشتم بال live ما بينفعك، ما في شيء رح ينفعك، لا الهنود ولا الباكستانيين الموجودين على ال tab عم بيعملوا على الفيسبوك رح ينفعوك. ما في شيء رح ينفعك يا عبد الجليل، طلع فيي man، ما في شيء رح ينفعك. انا طلبتك، حطيتك تحت الامر الواقع، بدل ما انت تحكيني طب ما تعا انا رح طعميك، رح اجيب لك احلى بيتزا واحلى بيبروني، بس تعا يا man على ال battle، اقسم بالله رح اجيب لك اللي بدك اياه، شرموطه بجيب لك اللي بدك اياه. I'm gonna make you live that fly life. انت بس تعا على الاردن وانا لاهتم فيك احلى اهتمام يا ادهم، اقسم بالله. وعيب علي، عيب علي، مع انه في ناس بالاردن امبارح بعثت لي رسائل هن اصدقائي بدهم يقطعوه، ما حدا رح يمس فيك شعره يا ادهم، انا اعطيك. واذا بدك فينا نخلي الامر يكون حكومه، يعني نخلي الشرطه تحميك، عرفت علي كيف؟ بالاردن ما حدا ابدا رح يدق فيك، ما حدا رح يمس فيك، بتجي بيتمسح فيك الارض، عرفت علي كيف؟ بتنحط على يوتيوب، بتصير عبره لمن اعتبر بالتاريخ، عرفت؟ وبترجع على بلدك على اسكندريه man، and that's it. No need to go four ways. انا ليك يمكن انت على الانترنت عندك كتير، لانه مصر هن 100 مليون سكان مصر، وانت رح تجيب علي كل مصر وكله رح يشتم ويسبسب. وللاسف شعبنا المصري المحترم اللي انا بحبه، للاسف في شغله وحده انا ما بحبها، انه بيعتبر انه الامر هي لبنان ومصر، فبيخافوا انه هن يخسروا. يا خيي الامر مش لبنان ومصر، الامر راب خام، الامر كناية عن صالح وطالح. هيدي هي الفكرة بس، لا خاصة بلبنان ولا بمصر. يعني انت فيك تكون مصري وبتعشق حمورابي وعم تخرع الغوريلات، ما فيش ولا اي مشكلة. So الفكرة وما فيها يا حبيب قلبي، انت حاليا عم تعمل من نفسك مضحكة، مش انا عم تطلعني مضحكة وبدك تطلع data وتسجيلات. يا man اي تسجيلات اي خرا، طلع اللي بدك اياه. تخيلوا نحن بال 2020 وصلنا لمرحلة انه الغوريلات وغيره من الناس بدها تقعد تفضح فيي بالعالم مين بنيك ومع مين بنام ومع مين ما بنام. يعني عن جد انت شخص غبي. طب ما انا عم بعمل احسن من هيك، انا عم بروح على الصنعة تبعيتك اللي هي الراب وعم بقول لك تعال حتى نيكك. طب رح اعطيك غير هيك، انت عم بتقول انه انا اعطيت لشرموطه 4000 جنيه. طب هيدا اخر condition انا بعطيه يا شباب، انا مستعد اعطيك 8000 جنيه يا ادهم، 8000 جنيه اذا انت بتجي على ال battle، وانا اذا ربحت رح اخذ بس 4000. انا مستعد وطي ال fees اللي انا باخذهم. اذا انت بتربح يا ادهم I'm gonna give you 8000 جنيه، 8000 fucking جنيه. If you're a man، اذا انت رجل، اذا انت رجل تعا يا man، رح جيب لك احلى بيتزا واحلى بيبروني على كسك. تعا بس على عمان man. السفر من مطار القاهرة الى عمان لا يستغرق ساعة واحدة، فما تيجي تنك لنا راسنا. وحتى لو انت بدبي عايشة fancy life، كمان الامر لن يستغرقك ساعة او ساعتين. بتشيل نركب match UFC يا man؟ اذا بركب match UFC بكسره. انت مجنون، ما انت في عندك مشكلة يا bro، مع احترامي الك. عرفتوا كيف؟ حمورابي انتوا جايين تتدخلوا بحياته الجنسية، دفع 100، دفع 4000، دفع ببلاش. طيب يا man، انتوا اذا شراميط وغيرانين من زبي، انا جايبك على rap battle مش 4000، 8000 جنيه. وعلى فكرة هيدا موضوع، وموضوع هوك موضوع اخر. موضوع هوك عم بيخلص، ال diss عم بيخلص. انت يا هوك مش حتسلم من ايدي يا شاذ، انفضحت. عم تتهيج على حمورابي يا هوك. يلا خير على كل الاحوال. ف وبعدين هيدا اللي عم بيقول حاجة تنكلنا راسنا بالحكي. اولا يا ابن الشرموطه، انا ما عزمتك تيجي عندي على ال profile. انت هلا ليك كيف انت جبت المسبه والشتيمه لامك، لانك شخص عاطل وبلا تربايه. يا ابن الشرموطه، انا ما جبتك تيجي عندي على ال profile. I say what I want. وقت الغوريلات وكل ماكينة الغوريلات من شهر نوفمبر عم تشتم بحمورابي وتعمل memes وتعمل بوستات، ما حدا قال لها شيء. وقت حمورابي حاليا عم بنيك رب العالم، صرتوا بدكم تقولوا له يا حمورابي انت بتحكي كثير. لا يا man، انتوا هون صار عندكم مشكلة مع حمورابي، مش عندكم مشكلة مع عرفت كيف؟ وانا هيدا ال profile لأيري، وانا يا man ما حدا بيقول لي شو اعمل، وانا من قائد قيادة ال hip hop العربي، انا من اسس الراب العربي، انا بتصرف كيف ما بدي، امتى ما بدي، وين ما بدي، وما حدا بيقول لي. وتحية كتير كبيرة للمعجبين وللمتابعين وللي بيحبوا واللي بيعطوا true love والاوفياء. هيدي هي الفكرة. so رابي سكر ال comments. لا لا لا، مش حسكر comments، عادي يا man. انا بتعرف bro انا مبسوط، تعرف ليه؟ لانه ليك العالم رح تشتم، بس عندما سيصدر ال diss وعندما اذا وافق ادهم بيصير battle، عندها لن ينفع الكومنتات ولن تنفع الشتائم ولن ينفع شيء man. بالعكس انا بحب الناس تقول حمورابي تفشخ، حمورابي تفشخ، ووقتها انا بدي اجي man بالقنبله الصاعقة، لا يا man ده احترامي كبير ليك، وعرفت علي؟ انا بحب هالامور man، فخليهم عادي. ليه ما جيتش مصر ونزلت fight لسامي؟ لانه سامي man رجع صالحني مثل الكسكوس man، that's it. هيدي الفكرة بكل بساطة. وانا صاحب نخوه، فانا قلت خلاص موضوع صغار، موضوع مراهقين، خلاص اقلب الصفحة. فاذا يا شباب، ليش انت كافر؟ انا اولا مش كافر، وبعدين ما بيهمك انت على صفحة موسيقي يا man، روح على صفحة القرضاوي تبع كسة لامك يا ابن الشرموطة واتركنا يا زلمة. فعلا انك ابن شرموطة. شفت كيف بتجيب المسبة لامك يا زلمة؟ انتوا ليه بتحبوا تجيبوا المسبة لامكم؟ ما عم بفهم ليش. هو هوك نفسه ادهم؟ حد يفهمني. لا يا man، هوك حاجة وادهم حاجة تانية، عرفت؟ بس رح اعمل معهم threesome اخو منيوكي. ايه رأيك في مدد؟ ضعيف جدا، التصوير جميل، البيتات انه ايه boom bap، بس فاشل فاشل. diss المحفل رائع، diss مدد فاشل، قمة الفشل. حتى man اذا لاحظتوا هوك عم بيستعمل نفس الجمل، قال له لأمين صهيوني فمدت ايدك للسادات، رجع انا كمان عاد علي نفس الجمل، 3 sentences، 3 punch line كان قايلهم محفل عادهم، يعني ما عادش عنده شيء يقوله. يعني انا هلا بنيك هوك، بنيك هوك هيك تج تج تج، وبعمل منه ولد، وبال round 3 بيعمل diss مدة 30 ثانية، لأن ما عادش عنده شيء يقوله، ما عادش عنده شيء يقوله. أنا بدي أعطي تحية لمتابعين الغوريلات، يا ريت اليوم تفتحوا عينكم انه هو مضحوك عليكم، عم ينضحك عليكم يا متابعين الغوريلات. هول الناس افلسوا، ما عادش عندهم شيء يقولوه. انتم مفكرين انه هيدي نقطة قوة ان ادهم يطلع على ال live ويصير بده يشتم ويقول ويحكي وبيتزا وبيبروني؟ شو هالخرا يا man؟ شايفني عمري 15؟ طب ما يا man انا ما عمري 15، انا شخص ثلاثيني، صار لي 20 سنة بالراب. انا ما عم بعمل لايفات ولا سب امك ولا ابوك، انا عم بقول لك تعال على ال battle يا man ليش يعني؟ ما عم بفهم. وانا اللي بينيكني اكثر انه الناس واللي بيتابعوا غوريلات ما عم بيروحوا يقولوا للغوريلات انتم انحط عليكم وانتم كساكس ومش عم تطلعوا قد الموقف. لا يا man، هيدي هي فلسفة التعريس والمعرسين. عرفتوا كيف؟ هيدي هي الفكرة. خلص يا man، انعرف man انه هو كس هوك man، ستنتهي حياته في الكامل، انا اضمن لكم ذلك. يعني شباب بدي اقول لكم شيء، انتوا حتى الناس اللي بتكره حمورابي بتعرف قد ايه مقام حمورابي بال hip hop. طب انا لو ما واثق من اللي حاليا كتبته بال diss ما كنت بقول لكم انه راح يتفشخ هوك. ما انا سمعت مدد وسمعت ال diss اللي انا حاليا عم بكتبه، ما انا بعرف، ما انا بعرف. مش تيجوا يعني سهل جدا تقول حمورابي كس امك، حمورابي انت تفشخت، طيب كيف انا تفشخت وبعدني ما رديت؟ كيف تفشخت وانا ما رديت بعد؟ كيف؟ يا ما انت حمار ولا حمار؟ لك الحمار اذكى منك. او انه انتم بتستعملوا اسلوب التهييج. يعني خيي انا ما حدا بيهيجني، انا بهيج نفسي. عرفت كيف؟ وقت بدي فوت فيها ب battle مش ناطر حدا يحمسني او يشتمني كرمال انا اكثر اجرم. انا باجرم نفسي وبحمس نفسي وبدلع نفسي وبحنن نفسي وبعصب نفسي و that's it. انا متحكم بمشاعر نفسي. وقت لكم انه هوك رح يتفشخ، هو رح يتفشخ، as simple as it is. انتم ما سمعتوا diss حمورابي، رح يصدر بعد بضعة ايام، بس انا سمعت ال diss اللي انا حاليا كتبته وسمعت مدد. فانا كزلمه اذني في ال hip hop من ذهب، بعرف اللي عم بقول عنه. لو انا مش حافشخ هوك ما كنت باعلن انه رح اصدر diss. عرفتوا علي كيف؟ ورجاء يا man يا شعب مصر ما تاخذوها انه هي مصر لبناني وانه رح ينحط على واحد مصري. لا يا man، شيلونا من فكرة البلاد وفكرة الاوطان والاحزاب والاديان والقبائل والخرا. عرفت علي كيف؟ Let's keep it on some hip hop shit, let's keep it on some rap game. عرفتوا علي كيف؟ فها هي الفكرة. انا بعدني ما عم بفهم كيف ادهم عبد الجليل بعد الناس بتشوفه بطل، وانا طلبته ب battle. MC امين امبارح بطالب ادهم عبد الجليل ب battle ب Rap or Die بمصر. طب يا man مش انت فشيخ؟ مش انت عندك rhymes؟ مش انت عندك punch lines؟ مش انت يا man بتعمل fire؟ عرفت علي كيف؟ بتكب نار، بتعمل مثل MOP، MOP مصر. طب يا خيي تعال حط علينا، ما انا عم بقول لك تعال حط علي يا man، ما انا عم بقول لك. ليش تطلع live ناس عمرها 15 16 سنة مراهقين عم تستغل انت مشاعرهم وطيبة قلبهم وجهلهم بال hip hop كرمال تعمل لايفات وتحرض العالم؟ طب يا man ما انا ما فيك تعملها علي، عرفت علي كيف؟ ولا فيك تعملها على الناس اللي بتفهم مثلي. فانا واجهتك بعيونك، قلت لك dude let's go to the battle. ما في مفر، ما في مفر، طريقك الوحيد هو ال arena. بده ينحط عليك وبدك ترجع على بلدك عم تبكي dude، that's it. انت ما عارف، رح نشوف مين اقوى. خليك عم تتحامى يا man ب 50 مليون واحد من مدينتك عمرهم 15 مراهقين، عم تستغل انت مشاعرهم، عم تستغل فكرة data حمورابي ان كانت صادقة او كاذبة عشان تعمل انه الناس يصير عندها مشكل مع شخصي ومش مع فني. فانت هون تكون كسبت الحرب السيكولوجيه which you cannot، لانه انتم حاليا الغوريلات غوريلات عم تنهاروا والعالم كلها عم بتشوف هيدا الشيء. انا عم بطلب منك الامر بسيط، شفت عم برجع عيد، صار لي 15 دقيقة فاتح live وبعدني عم بعد لك نفس الشيء لانك غبي يا حمار. هيدا اللي عم اقول لك عنه. تعال على ال battle، ليش خايفان؟ ما في مفر، بدك تيجي على ال battle، واذا ما جيت على ال battle انا اعتبر ربحان وانت تعتبر كسكوس. ما في شيء اسمه انت شايف حالك علي، لان لو انتم شايفين حالكم علي ما كنتوا بتتجمعوا 20 واحد على واحد عم بيفشخ فيكم. صار لي من نوفمبر عم بفشخ فيكم وعم نيك فيكم واحد واحد، و diss المقتل اقوى من المحفل ولو كره الكارهون. وانا مش ناطر ناس عمرها 16 سنة ما بتعرف تقيم راب تقول الامر. ليش؟ لانه قلت ال line تاع بنتي وال line تاع الله اكبر وال line. Get off that man, we're talking rap. اذا you're talking rap هوك ابني، العالم كلها بتعرف الامر. انا رح ابعث لكم screenshot ات هوك عم بيمصمص فيي السنة الماضية وعم بيقول لي لاي درجه انا الاله تبعه وهو مأثر فيي وشو ما انا اعمل هو بيعمل. فجأة انعمل علي diss وانا ما عادش صرت بهذا المقام. Wow. طيب يا bro، لو انا خسرت ب round 1 ليش عمل round 2؟ اخذ معه 8 اشهر، ولكن عن حظي يا man انا ب fucking 8 اشهر عملت money، عملت fucking concerts، اكيد قبل اجى الكورونا بس تعطلت الحفلات، عملت fucking songs، نقلت على بيت جديد، عملت a lot of things، وبرضه رح افشخك يا bro، وبرضه رح fucking افشخك باقل من اسبوعين. انت مش عم تفهم، رح افشخك، رح اعمل فيلم دعاره مش فيديو كليب. وعم بطلب المعلم تبعك، القواد تبعك اللي هو اسمه ادهم عبد الجليل، يجي معي ضدي battle. يعني تخيلوا قد انا بموقع قوه، قوة عقلية وبدنية، وبعدكم انتم بدكم تمشوا على الهبل تاع الانترنت وتصدقوا الكذب وتصدقوا اللي بيكذبوا عليكم واللي بيعملوا عليكم سينما. نحن we don't do cinema، نحن we talking some real shit, we talking straight to the face. عم بقول لك تعال على ال fucking battle يا man، لانه رح جيب عالم يسحبوك من بيتك يا bro. تعال على ال fucking battle. Stop fronting, stop fronting, stop acting like you're tough, stop acting like you're rough. You're nothing, you're a bitch. كلنا بنعرف انه انت you're a bitch. انتوا استعملتوا انصاف حقائق ب data معينة لحتى تهيجوا العالم، لانه المجتمع العربي مجتمع زيطه، عرفتوا علي كيف؟ بس that doesn't make you a rapper. لو هي الفكرة بال data، يعني امي واختي هن اقوى rappers لانه بيعرفوا كل شيء عن حياتي. What the fuck? انا I'm bringing you, bro, face to face battle. Let's end it up. I'ma fuck your ass up. ومش عم بستعمل معك هذا اسلوب ال MMA وال trash talking و whatever، انا عم بستعمل معك شيء حقائق. وادهم عبد الجليل بيعرف هالشيء يا man. فتحوا عيونكم، حاجة ينضحك عليكم، حاجة يا man يتكذب عليكم، حاجة انتم الناس عم تاكلكم راسكم على الانترنت، عرفتوا؟ حاجة تعملوا هالامور. فتحوا عيونكم، شغلوا لي مخكم، اصحوا للكلام عرية المصريين، عرفتوا كيف؟ So that's the thing. خلاص وصلوا له اياه، وهذا ال live هذا سيحفظ، ما في مفر تاني. يا ال battle يعني عريت لورد، يا trap يا die يا man، وخلاص. وكس ام مخك يا man على ام ام اللي جابك، و that's it. Take this, fucking bitch. بتيجي على ال battle، ما عندك مفر اخر. انا مش عم بمزح معك ولا عم بلعب معك، انا ما جاي اعمل لايفات عليك، انا ما جاي اعمل عليك whatever، مع انه عندي data عند رب ربك هالقد ما، بس I will not do it. I will do it بشكل كتير شيك ويلسع، عرفت؟ فجأة الغوريلات بلشوا يشعروا بالخطر انه حمورابي راجع ينيك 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 كس ميت ام مخهم. هلا شعرتوا بالخطر، هلا استعملتوا اسلوب الذعر والصراخ والهستيريا لما شعرتوا انه حمورابي رح ينيكم، بالرغم من العمل اللي انتم كنتم امنين فيه اللي موجود على اليوتيوب، واللي انا رح شقلب ابو ابوه بزبي، رح شقلبه. عم تحكي مع شخص يا man كبار الامريكان والفرنسيين بيستشيروني، جاي انتم تتلموا 5 6 تعملوا fucking عمل على اليوتيوب 6 minutes تفكروا بدكم تخوفوني. إيه لا، انا بدي اعمل فيلم بورنو يا man، ورح اعملكم عبره لمن اعتبر. اقسم لكم بعزه الله انتم مش عم تفهموا. So هيدي الفكرة. أدهم، أنت عم بتبين هلا كسكوس. إذا عم بتلاحظ من يوم الاثنين إلى الآن ال credit تبعكم عم بينهار، حتى في ناس من عندكم عم تقرف منكم، كله عم بيجينا اتصالات، كله عم بيجينا messages. شوف الانترنت كيف man، العالم كلها بلش تقرف منكم. Nobody is taking you seriously, everybody is taking you for granted. ما حدا يعني man، عم بتصيروا fucking cheap. يعني الناس كانت انه والله مفكرة انتم رح تعملوا like a big fucking bar raise. طيب يا man، ما البار فات بيطيسكم. ف يعني ما عم بفهم انتم كيف مصدقين الامر. يعني انت مستعين بناس مراهقين قلبهم طيب ما بيعرفوا بالراب، do it, do it، بس انا عم بحطك تحت الامر الواقع تاع تعا بارزني. Why you don't do it? Why you don't do it? ليه؟ ليش؟ بس تجاوبنا ليش يا ادهم، وما تعمل لي ليش انه والله انت مش فاضيلي وانه انت ما عندك وقت. لا، انت واحد شرموطه، ما في شيء مش فاضيلي. انه انت فاضي تضيع من وقتك 8 اشهر، 8 fucking اشهر انت والقرده تبعولاتك تعملوا تكتبوا على ستاتوسات فيسبوك وتعملوا music بتسوى ايري خرا. When it comes to battling ما عندك وقت. Man، هدي يا man، هدي حقك اير يا man، fucking رخيص انت، كسكوس بتسوى صرماي، that's it. لحظة، comment حلو يا حبيبي، انت الصح، بس نزل ال diss وخلص. اذا ال diss جاهز نزل ال diss، وادم لما يسمع ال diss اذا كنت جايب سيرته بيجيك لحاله اذا انضغط. take this bro, I love you man, I don't know if you're one of my fans so I apologize، بس dude انت ما بتعرف مين ادم، انا بعرف مين ادم. معش ما fucking تتصرفوا كانكم انتم بتعرفون، انتم ما شفتون. Dude انا هول الناس بعرفهم من اكثر من 3 fucking 4 سنين، بحكي معهم، بعرف كيف نفسيتهم، بعرف كل ال ins and outs تبعولاتهم، بعرف كيف بيفكروا man. So ما حدا منكم يتفلسف انه خلص انتم صرتوا groupies شراميط الفنان وبدكم تتفلسفوا كانكم انتم بتعرفوه، كانه هو خاطب امكم. Fuck out of here man، اسكت، ما حدا يحكي بهبل. I know these people. أدهم will not gonna do it. وحتى لو عملت أنا punchline ات قوية على أدهم بال diss تاع هوك، he's not gonna reply man. Fuck out of here. يا زلمة كس أم هال fucking grouping بأيري. Anyways man، أنا رسالتي وصلت. I'm out, you know. I'm going out right now. I got some things to handle. ف انا هيدا ال live سيحفظ، روحوا ابعتوا له اياه لهيدا الابن الشرموطه وقولوا له man، come to the battle, come، انا بدي نيكك يا bro، انا عم بقول لك بدي نيكك، ليه انت عم تتراجع؟ خلص خليك عم تعمل live ات وانستغرام وتسريبات تسجيلات و fuck outta here man، خلص يلا bye bye.